عليكم، مرحبا بكم عندي في القناة ديالي Maroc Taste Kitchen. اليوم غنقدم لكم واحد العصير اقتصادي ولذيذ بزاف اللي غادي نحتاجو فيه خيزو اللي سبق ليا سلقته، كاس رايبي، سكر، الماء، النكهة الاصطناعيه الليمون. غنبداو على بركة الله. غندير خيزو، نزيد كاس رايبي، نزيد السكر، نزيد واحد شوية ديال نكهة الليمون، نزيد عليهم الماء. نطحنو كلشي. ها العصير ديالنا ولا واجد. انا نعطيكم واحد الملاحظة مهمة بالنسبة لهذا العصير. الا سلقتو خيزو خليوه حتى يبرد مزيان عاد طحنوه باش ما يخسرش لكم رايبي. وصحتكم وراحتكم.